اليوم نهار شباب ياه، اليوم نهار مليح. قول لي. واه. Attention بالك تهود الفاميليا نتاعك la plage ولا راهم يغروك صحابك ولا. لكن مريض. اخلط شرك. ياكلوك البقرة ثم بقى غي هاك وغي هاك تعرض عليك ولا. اشكل انا نهود الدار للبحر. راك مريض صح هنا ولا من ضيق محبيبي. جيبهم على راسي وعيني هنايا. البحر صاحبي الدار مخلطه معزة وعتروس. هي والدهس فيه الرواسات. انا déjà قلت لهم وجدوا رواحكم نهار الخميس انا نكون نخرج على بكري ان شاء الله، قلت لهم وجدوا رواحكم، وجدوا لي القهوة، وجدوا لي الاخر. قالت لك علاش؟ قلت لها راني دايكم للواد. اديهم للواد. قالت لي واش؟ قلت لها الواد مريقل فيها تزقزقة العصافير، فيها يا ودي اختينا تزقزقات، اختينا تزقزقات، وما الا ما فيش تزقزقات فيه الحرمة، الواد فيه الحرمة، وكانوا جدودنا يعوموا فيه، المراة تعوم بقشها، امك تعوم هنا قدامك normal، ببلايزهم، جدك بسروال عربي يدخل piqué. اليوم راك معايا في الخط والله باللي ما تخدعني. انا ذيك النهار هوت للبحر، اول مرة نهود للبحر، على بالك بلي جبرت الماء احمر. علاش؟ البحر حشمان منهم، البحر احمر. انا نهود ما والفاميليا للبحر، هذيك ما تصورش في العقل هذا. يا ما يبقى في الواد غير حجارو.